السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيلمنا بيبدأ النهاردة مع واحدة في الستينات من عمرها اللي كانت عايشة في بيت وحيدة، اللي كانت بتمتلئ صندوق شكله غريب. الصندوق ده بيبقى جواه سر رهيب، أي حد بيعرفه بيموت. بسرعة ابتدى يظهر آثار الشر اللي جوه الصندوق عليها ما ابتدى يقع شعرها. عشان كده قررت إنها تحاول تدمر الصندوق قبل ما يتعرض أي شخص تاني للشر ده، بس للأسف ما قدرتش تتحمل مقدار القوة الرهيبة اللي جوه الصندوق. بيقدر الشر اللي جواه إنه يتغلب عليها، وإنه كمان يموتها بأبشع طريقة ممكنة، وإنها تحس بأكبر كمية من الألم ممكن تقدر تتحملها قبل لما تموت. بس يا ترى الصندوق ده هيروح لحد تاني ولا لأ؟ لا، هنشوفه في فيلمنا. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا أول بأول. وبنبدأ مع بطل فيلمنا كلايد، اللي كان شغال مدرب كرة سلة، وكان ليه بنتين وللأسف كان منفصل عن والدتهم، وده كان السبب إنه يروح ليها كل فترة عشان ياخدها من عند أمها وتقعد معاه شوية في بيته. ووقت لما بيكون في البيت بيقابل زوج طليقته، وبيبان ساعتها إن كلايد لسه مش قادر ينسى ستيفاني، وإنه مش قادر ينساها. أول لما بيمشي بتبلغه إن بنته إيمي عندها حساسية من بعض الأطعمة، بس هو بيطمنها وبيأكد لها إنهم هيكونوا كويسين. بعدها بيفاجئ كلايد وولاده إنه انتقل لبيت تاني كبير وأوسع، بس للأسف مكان البيت ده بيكون في منطقة معزولة. ولما بيجي الليل ويبتدوا يتعشوا بتفكر بنته الصغيرة إيمي إنها تعزم والدتها على العشاء في البيت الكبير ده، بس بتبلغها أختها هنا إنها مش هتيجي لأنهم انفصلوا بقالهم فترة كبيرة. ولما بيجي تاني يوم بياخدوا العربية وبيروحوا يشتروا حاجات لازمهم في البيت، بس وهما في طريقهم بيلاقوا حاجات بتتباع من بيت قديمة. على طول بتبلغوا هنا إنهم محتاجين أطباق، وأول لما بينزلوا على طول بيلفت انتباه إيمي نفس الصندوق الغريب، وبتبتدي إنها تقرب منه، وبيبان على عينيها نظرة إعجاب غريبة بينها وبين الصندوق، وما بتترددش إنها تاخد الصندوق وتروح لأبوها عشان تشتريه. بس بعدها بشوية بتاخد إيمي الصندوق، بتلف حوالين البيت اللي كان بيعرض الحاجات دي للبيع، ووقتها بيظهر ليها حد مشوه من جوه البيت. وأول لما بيشوفها وهي ماسكة الصندوق بيبدأ إنه يصرخ وعايز يقوم من مكانه، بس بتمنعه الممرضة اللي موجودة معاه. بس في النهاية بتوصل إيمي بالصندوق لبيت أبوها، وبسرعة بتطلب من أبوها إنه يفتح لها الصندوق. والغريبة إن أول لما بيمسكه ما بيلاقيش فيه أي فتحات يقدر من خلاله إنه يفتح الصندوق. بيقول لها إن اللي أكيد اللي صنع الصندوق ده مش عايز حد يفتحه، ولما بيهزه بيسمع إن في حاجة موجودة جواه، عشان كده بيكونوا متأكدين إن لحد فتحه قبل كده وحط الحاجة دي جواه. وأول لما بيجي الليل وتكون إيمي نايمة في أوضتها بتصحى فجأة من نومها، وبتبدأ إنها تقوم من السرير وتتحرك ناحية الصندوق. تبتدي إنها تحاول تفتحه مرة تانية بكل الطرق، بس المرة دي بيتفتح الصندوق وبتلاقي موجود جواه مراية وحشرة ميتة، وكمان شوية متعلقات قديمة من ضمنها خاتم غريب. وبسرعة بتاخده إيمي وبتلبسه في إيديها، بس الغريب إنها بتلاقي جواه ضرس الإنسان. بس إيمي ما بيكونش فارق معاها المنظر ده، وبتقفل بعدها الصندوق وبتاخده في حضنها وتنام. ولما بيجي تاني يوم وتكون إيمي نايمة والصندوق جنبها، تصحى على صوت صرخة غريبة من أختها. تبتدي إنها تتحرك هي وأبوها لأوضة هنا، بيتفاجئوا إنها بتصرخ من نفس الحشرة اللي كانت موجودة في الصندوق اللي فتحته إيمي. وبنلاحظ بعدها إن إيمي بتكون سرحانة، بتكون لسه لابسة الخاتم اللي لقيته في الصندوق، بتكونش مركزة خالص في كل الكلام اللي بتقولها أختها. بتبلغها ساعتها إيمي إنها حاسة إنها مش طبيعية وإن في حاجة غريبة حساها، بس هنا بتطمنها وبتقولها أكيد عشان انفصال أبونا وأمنا. بعدها بيرجع كلايد وبناته مرة تانية لأمهم، وبعدها بيدخل كلايد البيت عشان ياخد بقية متعلقاته، وكان متضايق جدا من وجود جوز طليقته. وبعد فترة كبيرة بيرجع كلايد ياخد بناته مرة تانية عشان يقعدوا معاه في بيته، بس أول لما بيدخلوا البيت بيكونوا خايفين جدا، بالأخص إيمي لأنهم بيسمعوا صوت حاجات كتير بتتحرك على الأرض. لما بيوصل كلايد بيطلب منهم إنهم يطلعوا بره البيت، وبيبدأ إنه يكتشف مين مصدر الصوت ده. وأول لما بيقرب من المكان بيلاحظ إن في حاجة خرجت من باب البيت، وقتها بيتأكد إن ده حيوان الراكون وكان موجود في بيته. بيبدأ إنه يطمن ولاده، وعشان كده بيقفل الفتحة دي في تاني يوم. وفي الليل بتكون إيمي نايمة وبتسمع صوت حد بيناديها باسمها، بيكون مصدر الصوت ده الصندوق اللي بيتفتح أول لما تفتح عينيها. تاني يوم الصبح بيحضر أبوهم الفطار وبينده على إيمي، بيروح لها كمان أوضتها لأنها ما كانتش بترد عليه. لما بيوصل بيلاقيها فاتحة الصندوق ومركزة في المراية اللي جواه، مش بترد عليه. ولما بيقرب منها بتبصله وبتقوله لو كان في حاجة غريبة ولا لأ. وبعدها بيتجمعوا كلهم على ترابيزة الفطار، وبتبدأ هانا ووالدها يتشاركوا في الحوار، بس إيمي ما بتكونش مهتمة بيهم وبتاكل بشكل غريب. رجليها بتفضل تتهز وما بتقفش، ما بتهتمش بكلام والدها لما بيناديها. تغرز الشوكة في الطبق بشكل غريب، وأول لما بينبهها أبوها بتغرز الشوكة في إيده. وطبعا اتفاجئت من اللي عملته لأنها ما كانتش حاسة. وفي نفس اليوم بالليل لما بتكون في أوضتها بيتفتح الصندوق وبتخرج منه الحشرة الميتة، وبتوصل الحشرة دي للحمام اللي موجود فيه هنا.
بتسمع وقتها صوت بس ما بتهتمش بيه، وبتكون وقتها الحشرة واقفة على راسها. بس أول لما بتفتح المراية اللي موجودة في الحمام بتتفاجئ إن في كمية من نفس الحشرة موجودة جواه، وبسرعة بيتحرك ليها والدها وبيسألها إيه اللي حصل. بس ساعتها بيتفاجئوا هما الاتنين ولما بيلاقوا كمية كبيرة من الحشرات جاية من أوضة إيمي، وما بيترددش كلايد إنه يفتح باب الأوضة. بيتفاجئ ساعتها إن الأوضة مش باينة من كمية الحشرات اللي موجودة فيها، وفي وسط الحشرات دي بيكون موجودة إيمي وماسكة الصندوق، ومبيكونش صادر منها أي ردة فعل، بس بياخدها أبوها ويطلعها بسرعة بره الأوضة. بعدها بيطلب والدها فرقة مكافحة الحشرات، بتطلب منه بنته هنا إنها مش عايزة تقعد في البيت ده. بس الغريب بتكون إيمي مش فاكرة أي حاجة من اللي حصل، وبعدها كالعادة بيرجعهم لأمهم مرة تانية تقوله إن الإيميلات بتاعته لسه بتجيلها على اللابتوب بتاعها. عشان كده بيتحرك لللابتوب وبيبدأ يدور في الإيميلات اللي جاتله، بيلاقي موجود فيها كتير من الذكريات بتاعتهم القديمة، وده طبعا قبل ما يتطلقوا. بس قبل ما يمشي بيقول لها إن لو لاحظت حاجة غريبة على إيمي، لأنها بتفضل أوقات كتيرة إنها سرحانة، بس بيكونوا متأكدين ساعتها إن ده سبب انفصالهم عن بعض، وإنها أكيد بعد فترة هتتعود على كده. وفي نفس اليوم بعد ما يرجع في البيت بيتصل ببنته إيمي، بس ما بتكونش مهتمة بمكالمته. الحاجة اللي بتسأله عليها هي الصندوق، وبتقوله يا ريت ما تجيش جنبه لأنها هي الوحيدة اللي مسموح ليها إنها تلمسه. وده اللي خلى كلايد يستغرب من الكلام اللي بتقوله، وبيكون سبب كافي إنه يروح أوضتها ويشوف الصندوق. بيبدأ إنه يفتحه ويشوف الحاجات الغريبة اللي موجودة جواه، بيستغرب ساعتها إن بنته متعلقة بالحاجات دي. في نفس اليوم بتكون إيمي موجودة في الحمام، بتكون لسه لابسة الخاتم اللي بان أثره على إيديها. تبدأ وقتها إنها تكح بشكل غريب ومستمر، وبتكون حاسة إن في حاجة واقفة في بقها. أول لما بتفتحه وبتبص جواه بالكشاف بتتفاجئ إن في إيد موجودة جوه زورها، بس لما بتفتحه مرة تانية ما بتلاقيش حاجة. بيستمر سرحان إيمي حتى لما بتكون موجودة في المدرسة، لما حاول واحد من صحابها إن ياخد شنطتها ويدور إيه اللي موجود جواها. لما شافته إيمي وحاول يطلع الصندوق بتهجم عليه وابتدت إنها تضربه وتزعقله لغاية لما أنقذته المدرسة منها. عشان كده اتحرك أبوها وأمها عشان يشوفوا المشكلة دي، وبيبلغهم المديرة إنها ما بقتش زي الأول وبتسرح كتير، ويقولوا لهم وقتها إنها متعلقة بالصندوق جدا، لازم تبعد عنه شوية وإن ده هيفيدها كتير ساعتها. ولما بيخرجوا بعدها بتقول له ستيفاني إن إيميلاته لسه بتيجي على اللابتوب بتاعها، وبتعرف من خلاله إنه هيسافر عشان شغله، وبتتفاجئ لأنه كان مخبي عليها إنه هيسافر، وده هيكون سبب إنه هيبعد عن ولاده. وفي نفس اليوم لما بيجي الليل وبتكون واحدة من المدرسات قاعدة في المدرسة، بيكون ساعتها موجود معاها الصندوق بتاع إيمي. بتحاول وقتها إنها تفتحه، بس ساعتها بتيجي رياح غريبة للمكان، وتبدأ عينيها إنها تنزل دم بكميات كبيرة. لما بتحاول تخرج من المكان اللي فيه بيقفل عليها الباب، بتبدأ قوة غريبة تسيطر عليها وبتخبطها في السبورة، وكمان بترميها من الشباك من الدور اللي كانت موجودة فيه وتقتلها. تاني يوم بياخد كلايد بنته إيمي ويبلغها إن مدرستها مقفولة النهاردة. بتكون إيمي عارفة إن ده بسبب إن مدرسها ماتت، ومبتكونش مهتمة بكده، وبتطلب منه إنها ترجع لها الصندوق. بيقول لها ساعتها عن سبب رغبتها بالصندوق ده على طول، بس كان ردها إن ده عادي وهي عايزاه. بيقول لها إن أنا ساعات بشوفك وإنت بتكلمي الصندوق، بيكون ردها إنها مش بتتكلم مع الصندوق، هي بتتكلم مع صديقها اللي جواه، وإنها كمان بنت مش ولد. تستمر إنها تقول لها إنها مميزة، ولما بيعرف كلايد كده بيقول لها إن عايز يقابلها، بس بتقوله إن محدش يقدر يشوفها حتى أنا. الغريب إن إيمي بيكون نفسها مفتوحة جدا على غير العادة، بيكون الظاهر كمان إنها مش بتشبع. وبعدها بيتحرك كلايد فعلا للمدرسة وبياخد الصندوق، بس وهو راجع بيتخلص من الصندوق ده ويرميه في مكان بعيد. أول لما بيرجع البيت وبتشوفه إيمي بتسأله عن الصندوق، بس بيبلغها إنه اتخلص منه، وده سبب كافي إن إيمي تغضب وبتقوله روح وجيبه. وبتقوله كمان إنها تتصل بوالدتها عشان تيجي وتاخدها، وبتقوله إنها بتكرهه ومش عايزة تقعد معاه، وإن أمها كمان ما بتحبهوش وبتحب جوزها الحالي. وساعتها بتبدأ تتظاهر إن والدها ضربها بالقلم، في الحقيقة إن هو ملمسهاش، وده بسبب إن أختها هنا كانت وراه، وبتفكر ساعتها إن هو بيضربها، بس بيأكد لها إن هو ملمسهاش. وبتبتدي إيميلي إنها تسيب البيت وتجري في الشارع، وبيلحقها كلايد وقتها وبيبدأ إنه يدور عليها. وطبعا المكان الوحيد اللي هتكون رايحاه إيمي هو المكان اللي رمى فيه كلايد الصندوق. فعلا بتروح للمكان وبتاخد منه الصندوق، وبتقف في نص الطريق وبتحط الصندوق على الأرض، وبتبدأ إنها تكلم حد موجود في المكان هي لوحدها شايفاه، وموجود حواليها عدد من الحشرات الكتير اللي فجأة بتفتح بقها وبتخش كل الحشرات اللي موجودة حواليها جوه بقها. بس للأسف بيوصل والدها متأخر وبيلاقيها مرمية على الأرض. لما بيرجع بيته مرة تانية بيلاقي مراته موجودة ومعها البوليس، ومن الواضح إن بنته هنا بلغتهم إنه بيضربها، وعشان كده بيصدر قرار ضده من منعه إنه يشوف بناته لمدة معينة، وده بسبب الكدمات اللي كانت موجودة على جسمها. وطبعا أمهم كانت متأكدة إن كلايد هو اللي عمل كده،
بس كلايد بيحاول يثبت لها العكس. للأسف ما قدرش يقنعها إنه ملوش يد في كده. ولما بيكون جوز ستيفاني موجود في البيت بتقابله إيميلي وبتبدأ تبصله بنظرات غريبة جدا، وبتكون ساعتها ماسكة في إيديها حاجة غريبة وشد عليها. ولما بيحاول يقرب منها ويشوف إيه اللي موجود في إيديها بيتفاجئ إنها ماسكة الضرس، وده الضرس اللي كان موجود في الصندوق. ولما بياخدوا منها عينيها بتتقلب بشكل غريب، وبتبدأ إنها تكح مرة تانية، وإيد الكائن اللي موجودة جواها بتظهر عليها. ولما بترجع لطبيعتها بتطلب منه إنه يسيبهم ويمشي لأنهم مش حابينه. وبعدها بيتحرك كلايد بالصندوق لدكتور جامعي وبيقوله إن الصندوق ده من شكله صنع في قرية يهودية في العشرينات، وأكبر دليل هي النقوش اللي موجودة عليه واللي مكتوبة بالعبرية وموجود عليها ديبك، ومعناه الروح المنزوعة، وهي الروح اللي موجودة جواه. ابتدى يشرح له إن الصندوق ده بيحتوي روح شريرة حابساه جواه. وبعدها أول لما بيرجع كلايد للبيت بيبدأ إنه يبحث عن كل الحالات المشابهة بالصندوق وعمليات طرد الأرواح الشريرة. وفي تاني يوم بيروح لبيت طليقته وبيكون معاه كتاب غريب. أول لما بيشوف بنته هنا بيسألها على أختها، بتقوله إن أمها مش موجودة وهتتضايق كتير لو عرفت إنك هنا. بس كلايد ما بيهتمش بكلامها وبيطلع الأوضة اللي موجودة فيها إيميلي، ولما بيدخل عليها بتكون نايمة. وبعدها بيفتح الكتاب اللي كان موجود معاه ويبدأ إنه يقرأ منه. وساعتها بتبدأ إيمي إنها تفتح عينيها تبص لوالدها اللي كان موجود وراها، بس الغريب إنها كانت بتبصله من غير ولا كلمة. وساعتها بتهب رياح غريبة جدا في كل الأوضة لدرجة إنها بتطير الكتاب اللي كان موجود في إيديه. وساعتها بيبصله كلايد وبيقوله أنت مين وعايز من بنتي إيه؟ وبتستمر إيميلي إنها تبصله من غير أي ردة فعل. بس في الوقت ده بتقاطعه مراته وبتقوله لازم يخرج من البيت وإلا هيتصل بالشرطة. وبعدها بيتحرك كلايد لمكان فيه مجموعة من اليهود وبيقابل فيها الشخص اللي ممكن يقدر يساعده في حل لغز الصندوق. بيقول له إن أبوه هو اللي هيقدر يساعده في الموضوع ده. وأول لما بيروح له وبيعرض عليه الصندوق بيتفاجئوا هو وكل المجموعة المحيطة بيه. بيسأله لو كان فتحه ولا لأ، وطبعا كان رده إن بنته هي اللي فتحته. ساعتها بيغضب كل المحيطين بيه، بيقولوا له إن الدبج بيبحث عن روح نقية، بينتقل من الشخص للتاني بحثا عن الروح دي، وبيكون مش عايز منها غير حاجة واحدة وهي الحياة. الطريقة الوحيدة للسيطرة عليه هي إن رجوعه للصندوق عن طريق اسمه. طبعا كلايد ما كانش عارف اسمه. بيحاول كلايد ساعتها إنه يترجاهم إنه يساعدوا بنته. للأسف ما بيكونش في إيد حد حاجة إنه يساعده. بيضطر كلايد إنه ياخد الصندوق ويسيب المكان ويمشي، بس بيلحقه واحد منهم بره وبيقرر إنه يساعده وهيجي معاه. في نفس الوقت بتكون ستيفاني موجودة في البيت وبتسمع صوت غريب، ولما بتدور بالبيت وتوصل للمطبخ بتتفاجئ إن بنتها إيميلي واقفة قدام التلاجة وفتحاها وبتطلع صوت غريب. ولما بتبصلها بتلاقيها ماسكة حتة نية من اللحمة بتاكلها، وبتبدأ إنها تهرب منها على إيديها ورجليها. لما بتنده عليها بترد عليها وبتقول لها إن إيميلي مش هنا. بتبدأ إنها تكسر عليها كوبايات الإزاز، وده كان سبب إن ستيفاني تضطر تدوس عليهم وتتعور. بس فجأة بتختفي إيميلي وما بتلاقيهاش ستيفاني، بس بتظهر فجأة إيم في الضلمة وبتكون موجودة وراها وكمان ماسكة حتة إزاز وبتنط عليها. أول لما بتحضنها بتفوق وبترجع تاني إيميلي الطبيعية. وفي تاني يوم بتكون إيميلي موجودة بره وبتتمرجح وبتفضل باصة لجوز أمها اللي فجأة بيحس بإحساس غريب وبيبص لإيميلي. بتهب ساعتها نفس كمية الرياح الغريبة، وبيبدأ بعدها إنه ينزل دم من بقه. كمان كل أسنانه تبدأ إنها تتكسر وتقع. بسرعة بياخد العربية بتاعته وبيحاول إنه يهرب. أول لما بيمشي بتقع إيميلي على الأرض وبتبدأ إنها تتهز، وبتحاول ساعتها هانا إنها تساعدها. وأول لما بتبص على بقها تتفاجئ إن في حشرة غريبة طالعة من بقها وبتطير بعدها. وبيبتدي بعدها كلايد يتحرك لإيميلي، وبيستغربوا إن الصندوق موجود جواه مراية. وأول لما بيكسروا المراية بيلاقوا اسم غريب موجود وراها، والاسم ده بيكون اسمه أبيزو، وهو الكيان الشرير اللي موجود جوه الصندوق. وساعتها بتتصل هانا بوالدها بلغوا باللي حصل وإنهم موجودين في المستشفى. في الوقت ده بيكونوا بيعملوا أشعة مقطعية لإيميلي. يبتدوا فعلا إجراءات الأشعة وبتبدأ إنها تظهر على الشاشة، بس الغريب إن النور ما كانش مستقر. ولما بتركز ستيفاني على الأشعة اللي موجودة على الشاشة بتظهر صورة الكيان الغريب وهو موجود جوه إيميلي اللي كان بيتحرك ساعتها. بعدها بيوصل كلايد للمستشفى بلغوا ستيفاني باللي شافته، وبيقول لها ساعتها إن الأطباء مش هيقدروا يساعدونا ولازم إنها تثق فيه، وعشان كده ما بيكونش قدامهم وقت وبيصمموا إنهم يقوموا بعملية الطرد في المستشفى. وبياخدوا ساعتها إيميلي وبيودوها لمكان فاضي، ولما بيوصلوا للمكان بيديهم مجموعة من الشموع عشان يولعوها. بيفتح الصندوق وبيطلب منهم إنهم يحطوا جواه أغلى حاجة عنده، وبيبدأ بعدها على طول إنه ينفذ طقوس الطرد. طبعا إيميلي بتبتدي تصرخ أول لما بيعمل كده، وبتبدأ نفس الرياح الشديدة إنها تهب في المكان وبتبدأ المية إنها تهتز. بس للأسف ما بيقدروش إنهم يسيطروا على إيميلي. بتحاول ساعتها إنها تضربهم وتهرب من المكان. وقتها بيبص لها كلايد وبيقول له خدني أنا مكانها.
بس للأسف إيميلي بتهرب من الأوضة اللي كانوا موجودين فيها، وبعدها ما بيترددش كلايد إنه يجري وراها، وبيوصل بعدها لأوضة في المكان بس بتكون ضلمة. الأوضة دي كانت مشرحة وكان موجود فيها عدد من الجثث. بيشغل وقتها كشاف الموبايل ويخش الأوضة، اللي بيتفاجئ ببنته إيميلي واقفة في نهاية الأوضة، بس فجأة بترجع تختفي مرة تانية. بيلاحظ ساعتها إن في قطرات دم بتنزل على إيديه. أول لما بيبص فوق بيتفاجئ إن بنته موجودة فوقيه وبتحاول إنها تهجم عليه. بيستمر كلايد إنه يطلب من الكائن الشرير إنه ياخدها مكان بنته. وبعدها بتوصل ستيفاني واللي معاها للمكان اللي موجود فيه كلايد وبنته. في الوقت ده الخاتم اللي موجود في إيدين إيميلي بيقع منها. أول لما بيرجع ينطق باسمه بصوت عالي بيمارس طقوس عمليات الطرد اللي بيبان تأثيرها المرة دي على كلايد مش بنته إيميلي. بيبدأ بعدها إن عينيه تتغير وبتتقلب. دفع بقوة رهيبة ناحية الحيطة وما كانش قادر يتحرك ساعتها. بتبدأ يظهر دراع غريب بيخرج من بقه. في نفس الوقت الكهرباء اللي موجودة في المكان بتقطع. يتحرك قدامه الصندوق ويبدأ إنه يفتح لوحده لغاية لما بيخرج الكيان الغريب من اللي كان موجود جوه جسمه، وبيبتدي إنه يتحرك جوه الصندوق لغاية لما بيدخل جواه وبترجع كل حاجة طبيعية مرة تانية. بيرجع كلايد يفوق. بيرجعوا يعيشوا في بيتهم مرة تانية في حياة هادية. يضطر صادق إنه ياخد الصندوق في عربية كلايد عشان يخفيه بمعرفته، بس للأسف وهو في الطريق بيعمل حادثة غريبة بتدمره وبتدمر العربية. اتحدف الصندوق بعيد عنه عشان يبدأ رحلة جديدة. بس كده يا سيدي، دمتم في أمان الله. كل اللي وصل للآخر انتوا أحلى وأجدع ناس.